نوريهم الزنبع وين ينباع. اليوم نوريك الزنبع، انتم قايلين في climatiseur، طالقين عليا بنتكم تاكلني، طالق عليا انا ذيك العنقه تاعك. شتا كاين ذا انت المقرن خلعتني يا ودي. كاين الماء والخروب، شتا كاين من غير بنتك؟ شتا كاين؟ ادخل صح، ادخل نهضروا، ادخل. صح. والله لا المقرن، والله لا خلعتني يا سيدي. شا كاين في ذنبي، شا كاين؟ ها وانت ما على بالك بوالو، انت خابط عبايتك هنا تقول راك مطهر وطالق روحك وال climatiseur والحبوبه الكحله و القلب البارد، ما على بالك لا طابت لا انحرقت. طالق عليا فرايتك فما بيت ياكلني ومهني راسك، ها وانت سلكت وانا حاصل. شا كاين؟ ها اروح شوف راه صاري عندي، روح ال public البايلي راه صاري عندي في الدوار انا الفوق. انا ما عندي وين نروح، هنا قول لي شا كاين. يا ودي ها روحت معايا وشوف بعينيك، بالك تقول راه يكذب. ها روح شوف ذيك العنقه تاع بنتك ودي، ها روح شوف بعينيك واسمع بوذنيك يا سيدي. انا خويا هولتني، قولي شاسرة فاني شا كاين. سيبي خويا انا والله ما نجمت، الله الحد ما طقتش. بنتك راهي دايرة اسكندر، راه خصها واحد الحياة تجي مدورة هكا وفيها الشيكولا في القنت وبارده، ما عرفتهاش كاع الحياة تاعي. كورنيطو. ايوه ذاك هو كورنيطك. ربي على كورنيطو راكم دايرين كاع الهول. هاك 20 20 كورنيطو هاك. سير. وانا الهل الحيسي في القايله هذه. يا ربي سيدي. هاك ترى مش 90، هاك 20 3 ولا 4 هاك. تنسيبي خويا ما جاتش في الكورنيطك هذا ولا ما عشت ولا. واش خاصكم فاني؟ يا ودي بنتك بيت ياكل خصها صوالح الباردين، هذا دلاع، هذا بطيخ، هذا الفراكل، هذا مشماش، هذا خوخ، خصها غير طيبات من الارزاق اولد. تعرف تاكل بنتك ولا بنتك تحسب بقرة؟ ونا مزت 12 فليته خبز الصباح على 8، من ولا 12 جدك ما ستوش. وما عنديش انا مين بنجيب لها هذا الصوالح؟ ما طقش اخويا هذا العنق، انا ما طقش عليها اخويا. ها اسراف كلها ولا تاكلك المقرع، انا من جتني في ذنب قلت علي في راسي. ولا شي دخلني؟ اوكي شي دخلك؟ ها يا زين الكلمة ياه، ها يا زين الكلمة ياه، وثرنتك وثرا، ياه انت كلمتك في حجرك غير تنوض طيحها. كاش كلمة ولا شنو قلت لك؟ هاو شي انت قلت لي ديها وانا نعاونكم بالشي اللي كان وانا راني هنا، ماشي قلت لي انا نعاونكم غير ديها. هاو مالك اولدي؟ بغاش يموتوا باش يسحل من كيما انا، يموتوا باش يسيبوا راجل كيما انا البنات هما. شوف الرجالة كي دايرين نسابهم، شوف دايرين فوق كتافهم غير يدوحوا بهم، خايفين يزعفوا ويحكوا لهم، والكاغط حي والكاغط صوالح. يا زعاقه ياه، هاو انت قلت لي ديها حصلتها في جدي، دبر راسك قوم ولا طلق. راك باغي يصرف عليك ولا كاين مقنع؟ ولا غتصرف عليا انا، غتصرف على بنتك، غتصرف على العنقه تاع بنتك كاود، وانا كاع ناكل معاها ولا الطير اللي معاها. معاونا بس ولا خفيف، امشي في هذو. يسمتوها قصتها عندي دروك، يسمتوها حشيتها لي. سيبي خويا ما تالي تعاون وتتهلا صح وصلح، راني شاد لك بنتك. مشي بيت تهلا نروح ونرسلها لك تجي، انا ذيك العنقه ما نطقش عليها، بقرة تاع سويس انا مش غادي نطق عليها، الصح ينقال مش غادي نطق عليها في المصروف. بنتك وانت قومها. وقال زعما هذا هو الراي صحيح؟ هذا هو الراي صحيح، تعاوني او عاوني. صح، نعاونك في ال ravitaillement، مرق غضبني من يد المريضة، نعاونك في ال ravitaillement. ها كان تنسيبي خويا ولا بيت تسلم عليا وتبوسني، ها ملحناكي انا بلا musique، انت ها كنبغيك. هات هات مبلغني زلقهم. غير فوتها والله غير تديهم سلعه. مع من نديهم سلعه؟ وعند بالله تحت الصوت تديهم. شكون بالله الحضارات؟ وارو عنده. تسمى الدراهم ما فيهاش، كاش ما كاش. كاش دراهم وديها سلعه. روح المقرا، روح ديها سلعه، روح وكل وليداتكم مرتك دوك نعيط له، روح. يا ودي اذا شكرت الحليب راه قاري حسابات، سما الدراهم ما فيهاش. والتريسينتي، هاو فاتورة تاع تريسينتي فين بيقطعوا لي. عشية انا نجي ندير فاتورة غدوه صباح ونخلص انا. الله يعطيك التياداس اللي دي ودي سورتي. سيبي خويا كنت حاسبك ابيض، بصح انت والله لا تقرا كتاب مبلع. ودي نسيبي خويا لا انت قريت انا غنيت، غير قلنا لك الزنباع وينباع. هيا راني عند بالحوال، عيط له.